في بلد مثل السعودية أهم عنصر حتى تصل للحكم هو قبول الشعب وقبول هيئة كبار العلماء والحصول على أغلب الأصوات في هيئة البيعة. لا طبعا، ولا واحد من هؤلاء. الأهم هو أمر واحد: قبول الأمريكان. محمد بن سلمان لما أراد أن يصل للحكم حاول يصور نفسه أمامهم أنه صاحب مشروع عصري يضع السعودية في مصاف الدول الغربية. أطلق مشروع 2030 ونيوم والاستثمارات والكلام هذا، لكن طرأت مشكلة: صورته اهتزت بسبب فضيحة جمال خاشقجي الله يرحمه. فإيش الحل؟ الحل هو عمل خطوة ثورية يجمل فيها صورته. وطبعا أسهل ملف يبيض الوجه أمام الغرب حرية المرأة وحقوقها. وحتى ينجح المشروع وظف واحدة من أكثر المدافعين عن حقوق المرأة في المملكة العربية السعودية وخلاها تدافع عنه. ما عرفتوها مين؟ ريما بنت بندر آل سعود. أي واحد شغال في التسويق يعرف أنه من أساسيات التسويق اختيار محتوى جيد تروج فيه السلعة أو الصفحة. وبالنسبة لولي العهد محمد بن سلمان، عرف الرجل كيف يختار أفضل ملف لترويج حقوق المرأة، وعين عليه مديرة تسويق ممتازة الأميرة ريما بنت بندر آل سعود، واللي أصبحت لاحقا أول سفيرة امرأة في تاريخ السعودية. ووين؟ في واشنطن. قلنا عنها ممتازة لأنها لم تجمل صورة محمد بن سلمان فقط، إنما صنعت لهم هناك سعودية ثانية ما تفرق كثير عن كندا. لا عجب أن تعيينها استوجب احتفالية إعلامية كبيرة تضمنت ذكر مناقبها من أحدى لوح السلطان. وسمعت لها مقابلة أيضا كان كلامها من أروع ما يمكن. سفيرة طبعا ما عندنا سفيرة الظاهر غيرها، ريما بنت بندر بن سلطان، ويمكن كأنها أبوها يعني في الفكر والعقلية. إذا هذه وش المانع لما أعطيها منصب صاحب القرار؟ ريما أحد أكثر المدافعين عن توجه محمد بن سلمان، ولاءها واحترافيتها بالدفاع عنه هو اللي دفعه يعينها سفيرة في واشنطن. وأكثر شيء تبرع فيه ريما هو خلط الأوراق. You wake up every morning and you go into the office and you're motivating people to make a change for their community. And we are so thrilled and we're so excited, and the article ends up, "This was fabulous, but." Why but? Do you say that to anyone else? Is it because we're in the Middle East and there's a history of what you did not feel assimilated to your values? But please understand, the values we have are different. They're not right or wrong, they're different. سعادة السفيرة، كلامك حلو كثير بس تصحيح بسيط: كل منظمات الكوكب الحقوقية ما كانت تنتقدنا لأن الشرق أوسطيين، كانت تنتقدنا لأننا كحكومة نضع اللي عملوا بالفعل اللي قلتي عليه في السجن. السعودية الجديدة اللي حكيتي عنها ناضلت من أجلها لجين الهذلول، إيمان النفجان، وعزيز اليوسف، وهاتون الفاسي، والسمر البدوي، ونسيم السادة، وأمل الحربي، وكل باقي معتقلات الرأي. هذه اللكن التي تعتبريها مثبطة وتهد العزيمة جاءت لأنكم اعتقلتم بعد فترة قصيرة من كلامك نوف الجوهري، بس لأنها وضعت صورة الناشطات المعتقلات لأجل سعودية جديدة في بروفايلها. ثم اعتقلتم مياء الجوهري بس لأنها قالت أنه نوف تعرضت للاعتقال. العالم الذي تنتقدينه بأنه يقف ضد تطلعات المملكة بالتحول والانفتاح ينتقد فقط التناقض الذي تعيشونه بعد 3 أشهر من تعيينك سفيرة في واشنطن، لما مثلت الناشطات أمام المحكمة بتهم تتعلق بالتواصل مع منظمات دولية. كيف يحصل انفتاح إذا كان مجرد الاتصال مع طرف أجنبي جريمة يبقى لأجلها الإنسان في السجن سنوات بدون محاكمة؟ ملفات أخرى مثل حرية المرأة وتحررها كان لها حصة الأسد في حديث السفيرة. A woman does not need a man's permission to drive. She does not need a man's permission to go to work. She doesn't need a man's permission to have a job. The last bastion of guardianship is travel and marriage. طيب سعادتك، بمناسبة الحديث عن تحرير المرأة من سيطرة الرجل، هل ممكن نحرر 13 معتقلة الرأي واللواتي ما توجهت لهن تهمة إلى الآن رغم مرور سنوات على اعتقالهن؟ هل ممكن نحرر من نادى بقيادة المرأة للسيارة؟ نفس القرار اللي اتخذته الحكومة لاحقا. جميل أنك تندين بحرمان الرجل حقوق المرأة تحت قانون الوصاية، لكن ممكن تخبرينا ليش ما تنددين بأفعال الرجل قطع حتى دقيقة الاتصال بين المعتقلات وأهلهن بينما نحن نتحدث الآن في هذه اللحظة هناك معتقلات أحرار حرمتموهن من كل شيء يتحكم السجان بنومهن وأكلهن وشربهن وحتى نسبة الإضاءة في زنازينهن. ملف حقوق المرأة إذن مو أكثر من مكياج تجمل فيه السلطة صورتها من الخارج. لدينا سفيرة لبقة تتحدث عن تحرير المرأة ومساواتها مع الرجل، وأن العالم ينتقد تحولهم هذا، وفي الداخل المرأة لا تتساوى مع الرجل في السعودية إلا في أمر واحد: الظلم والاضطهاد.
قررت وزارة السياحة قرار مهم جدا يصب مثل كل القرارات ولاة الأمر حفظهم الله في مصلحة المملكة. أعلنت وزارة السياحة في السعودية أنها ستقوم بترميم منزل ضابط المخابرات البريطاني توماس إدوارد لورنس المعروف باسم لورنس العرب في ينبع، ليتم استعادة المنطقة كنقطة جذب سياحي. بغض النظر عن هذا القرار وقضية لورنس وريحة المناكفة ضد تركيا اللي فيه، الأهم من هذا كله التوقيت. في الوقت اللي تقوم فيه الحكومة بترميم منزل جاسوس بريطاني في ينبع، كانت تقوم بأعمال أخرى مغايرة في تبوك. والله اني البيت اللي انا ساكن فيه في حضر واشبحه والله انه ملك ابوي وجدي وتراثنا موجود جنودنا وقصورنا وإنا ساكنين فيها. لا حول ما اعتدينا على شبر واحد من ارض للدوله. هدم المساكن اللي حصل هذا ليس الأول، كلنا شفنا اللي صار في قبيلة الحويطات، وشفنا كيف الحكومة لجأت للقتل في سبيل تنفيذ ما تبتغي. وقبلها تم إزالة 9 مليون متر مربع في الطائف لوحدها عام 2018. رغم ذلك هذه المرة الأمر يختلف، لأن الإزالة تمت بدون أي سبب، يعني لا يوجد مشروع ولا خطة تقف هذه المنازل في طريقها. بحسب بيان الحكومة الرسمي، اعتبرت محافظة أملج أن الناس اللي ساكنين هنا معتدين على أراضي الدولة، ويجب إزالة مساكنهم وإعادة الأراضي إلى البلدية. طبعا مو حتى تعمرها أو تبني فيها مشاريع، لكن حتى ترجعها أراضي بيضاء. يعني الدولة جاءت وهدمت 35 ألف متر مربع من البيوت اللي تم تعميرها في الصحراء حتى تعيدها إلى صحراء. ولأننا نعرف إنسانية ولي العهد من يوم حادث القنصلية، فما نستغرب قيام الحكومة بتوفير مأوى مؤقت ريثما يتم شمول من تنطبق عليهم الشروط ببرنامج الإسكان التنموي. أنتم قادرين تتصوروا هذا الاستهتار بحياة الناس؟ مئات صاروا بلا مأوى ومشردين، أصبح مصيرهم الآن بيد مزاج موظفي الدولة. نحن بالمعاملات العادية مو طايقين نتعامل معهم، كيف انهم يلاقون لك سكن مؤقت؟ هذا لو كان الكلام صح يعني مو اكثر من حبر على ورق. وبعدين من هؤلاء اللي تشملهم شروط الإسكان التنموي. تعرفون ما هي الشروط؟ أن تكون مسجل ضمن برنامج الضمان الاجتماعي وما تملك وظيفة غير ما تحصل عليها من الوزارة. طيب افرض انه انا عندي وظيفة مرتبها 2000 ريال وانت الآن تركتني بدون بيت، طب انا كيف ادبر حالي؟ طب الحكومة ليش معوض أصحاب المنازل المتضررة بالطريقة اللي ما تخلي الموضوع يسبب مشكلة مثل ما صار؟ يعني 50 مليون دولار ممكن تحل الموضوع كله. اعتبروها سفر الولي العهد على اليخت بالبحر الأحمر. طبعا حجة الجهات الرسمية أنهم كانوا ينفذون القانون. أكيد ما فينا نناقش القانون السعودي، لأن القانون السعودي الآن هو ما يقوله الملك وابنه. يقوله ولي العهد شيء، ثاني يوم يتحول إلى دين يوافق الكتاب والسنة. بالتالي ما عندنا غير أنه نلجأ للقانون الدولي. أولا، حق التملك والسكن إحدى البنود اللي كفلها الإعلان العالمي لحقوق الإنسان عام 1948، وأكد عليها الميثاق الدولي للحقوق الاقتصادية والاجتماعية والثقافية. بالتالي فأول شيء هذا خرق لحقوق الإنسان، رغم معرفتنا أنه القضية ما تساوي 5 سنتات عن طويل العمر. بالتالي ما نترجى منه أنه يلفت للناس، رغم أن قبائل المدينة المنورة ناشدت الملك بالتدخل، وحتى لو كان إزالة المنازل من أجل مشروع اقتصادي، وهذا الأمر ما توفر أصلا بحالتنا هذه. القانون الدولي ما يخول أي حكومة بإزالة التجمعات السكنية وتهجير أهلها بدون ما توفر لها مأوى، والعملية تعتبر تهجير قسري حتى لو كانت الجهات الرسمية هي التي قامت بهذا العمل. International legal standards governing the forced displacement of a population, as well as governing the manner in which a government may expropriate land from a community and the steps that it should take. Certainly this will be and should be a matter of interest to the Special Rapporteur on forced displacement that has looked at situations of so-called property development around the world that has breached the rights of native populations, local communities. And there are certainly complaints to be made at the Human Rights Council about the Saudi government's breach of these very basic international obligations with respect to how you conduct this sort of a development plan. بالتأكيد هناك معايير دولية في حال اضطرت الحكومة. نعم يمكن أن تكون هناك شكاوى، لكن النفاق الدولي اللي غطى على بن سلمان في جريمة
قتل خاشقجي التي حصلت في وضح النهار، أكيد ما راح يعمل شيء لأولاك المواطنين البسطاء واللي عايشين حياتهم في هذه الأرض من عشرات السنين، والآن فعلا أصبحوا حرفيا مشردين ومن الفقراء، لا لذنب اقترفوه، فقط لأن عندنا طاغية مستبد ما يسمع لأحد، اللهم إلا الأوامر اللي تجي من البيت الأبيض. بهذاك الوقت الأمير وأبوه يصيرون مثل العبد المأمور، يسمع ويطيع لولي الأمر. هذا، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير.